الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف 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 والقرآن المجيد والقرآن المجيد والقرآن المجيد والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم منذر منهم منذر منهم منذر منهم منذر منهم منذر منهم منذر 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 منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد ذلك رجع بعيد ذلك رجع بعيد ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم इतेगुनु ना करनो وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب